اللهم ربنا فتقبل منا الفاتحة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك في حاله ومظهر كماله وفيه الكريم وبلده الشريف الغوث الأعظم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين